عالم الألوان ده عالم واسع جدا وكمان ممتع لأقصى درجة. النهاردة إن شاء الله هنتعرف على مجموعة واسعة جدا من الألوان ونتعرف على الخصائص بتاعتها، وبتستخدم على أي من الأسطح. فتابعوا الفيديو للآخر إن شاء الله عشان تستفيدوا، ويكون الفيديو ده بإذن الله مرجع ليكم. ولو عندكم أي أسئلة متنسوش تكتبوها لي، وتعالوا بينا نشوف الفيديو بتاعنا ونتعرف على أنواع الألوان اللي معانا النهاردة وخصائص كل منها والأسطح اللي ممكن إن احنا نستخدمها عليها. عايزه افكركم ان اللايك بتاعكم ده بيدعم القناه وبيخليها تظهر قدام ناس كتير، وكمان بيفهم اليوتيوب ان الفيديو ده يعني مهم، وممكن يكون بيفيدكم باذن الله، وده اللي انا بحرص عليه. فما تنسوش اللايك بتاعكم واشتركوا في القناه عشان تشوفوا كل الفيديوهات اللي بنقدمها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في قناتكم نقوش كريمة بقوش. النهاردة زي ما قلنا هنستعرض انواع مختلفة من الالوان، وطبعا خلينا نبدأ بالالوان اللي كلنا تقريبا استخدمناها وكلنا عارفينها من زمان، من واحنا صغيرين طبعا بنشتغل بيها، ولانها بتشتغل على سطح عادي اللي هو الورق، فاحنا كلنا تقريبا استخدمناها. ولكن خلينا نعرف ان الوان الخشب دي علشان تدينا تأثيرات حلوة لازم كمان نوع الورق اللي نكون بنستخدمها عليه يكون ورق حلو، وفي نفس الوقت كمان نوع الالوان نفسها تكون حلوه. طيب احنا في الوان ممكن نيجي نشتريها فنلاقي الالوان اللي هي جسمها ناعم دي، وكمان الخشب بتاعها بيبقى ناعم، وكذلك اللون نفسه لما بنيجي نلون بيه بنلاقي التأثير بتاعه، يعني الألوان بتبقى باهتة وما بتبقاش ألوان كويسة. فلما نيجي نشتري الألوان بتاعة الألوان الخشب دي نحاول نختار ماركة تكون كويسة، بحيث التأثير بتاع الألوان فعلا يبقى حلو، وتكون الألوان الخشب تدينا تأثير جميل ونحبها فيها، يعني ما نحسش إن احنا بنستخدم ألوان باهتة ملهاش تأثير. ألوان الخشب ألوان جميلة جدا، بتستخدم طبعا على الورق، وزي ما قلنا لما بيكون الورق ليه ملمس زي ورق الكانسون وليه تقل معين. طبعا الكراسات السكتشات العادية بيبقى كويس، ولكن لما بنستخدمها على ورق مخصص للرسم بتكون الأداء بتاعها حلو جدا. من الألوان اللي أنا أرشحها لكم، وده مش إعلان بجد، الألوان اللي أنا بستخدمها دي من سنين، من أيام الجامعة تقريبا، دي الألوان ما شاء الله ألوان فابر كاسل. فهتلاقوا بس معظم الألوان اللي موجودة معايا دي ألوان خشب مائية، هنتعرف عليها كمان شوية. ولكن ماركة فابر كاسل هي ماركة طبعا غنية عن التعريف، و انا برشح لكم ان انتوا لو هتبتدوا في اي حاجة ابتدوا بخامة كويسة، بحيث ان هي اولا هتعيش معاكم وكمان هتديكوا تأثيرات حلوة جدا. تاني نوع معانا الأقلام الفلوماستر، وطبعا برضو من الأنواع اللي كلنا طبعا استخدمها لسنين طويلة، وهي ألوان زاهية، وبرضو بتستخدم كمان ممكن نستخدمها على فكرة على القماش، بس طبعا مش هتكون قابلة للغسيل، ولكن هي الأداء بتاعها بيبقى حلو جدا، بتبقى ألوان زاهية، وبرضو لما بنستخدم منها نوع كويس الألوان دي بتعيش. ولو شفتوا في فيديو عامله لكم على الالوان دي بقاله يجي اكتر من 3 سنين، وما شاء الله الالوان شغاله معايا انا. ايوه مش بستخدمها كتير، ولكن قدرتها على ان هي تفضل عايشه وتفضل سليمه وادائها حلو لغايه دلوقتي، فدي حاجه رائعه جدا. يعني اللون ما نشفش، اللون ما فضيش مثلا، حتى لو من قله الاستخدام او من الاستخدام الالوان شغاله ما شاء الله. وبرده الالوان دي ماركه فابر كاسل، وزي ما بقول لكم ده تجربه مش دعايه لماركه معينه، بس حبيت اعرفكم برضو تاني نوع من الالوان اللي احنا ممكن نستخدمها واستخدمناها كتير، الالوان الفلوماستر. ودي ممكن تعملوا بيها تصميمات حلوة جدا، سواء كان تعبير فني او تصميم ابتكاري، او ان احنا نرسم كروت، او ان احنا نزين بيها في مشاريع يدوية، زي لو بنعمل مراسيل او بنعمل كروت هاند ميد. الحاجات دي بتبقى الالوان دي بتبقى حلوة جدا وسهلة جدا ان احنا نستخدمها. والنوع الثالث معانا النهاردة هي الألوان برضو اللي احنا استخدمناها زمان كتير، وهي ألوان الشمع. ألوان الشمع بصراحة من الألوان المحببة لقلبي، وزي ما قلنا برضو احنا استخدمناها زمان كتير، في منها أنواع كتير يمكن دلوقتي بتستخدم على نطاق ضيق، ولكن هي ليها استخدام هايل جدا ممكن ان احنا نستخدمها فيه، ان احنا نلون بيها الشمع. يعني لو احنا بنعمل عندنا مشروع لعمل الشموع وعايزين نلون بيه
الشمع بتاعنا يبقى ملون لما نجيب الشمع الخام، فاحنا نقدر نستخدم عليه قطعة من اي لون من الشمع ده فهتسيح وهتلون لنا الشمع بتاعنا. طيب برضو الوان الشمع دي من الالوان الناعمة الجميلة اللي ليها تأثيرات حلوة جدا، وطبعا احنا نقدر نستخدمها على اسطح الورقية، بس لازم برضو تكون الورق بتاعنا يكون ليه ملمس علشان خاطر التأثير بتاع الالوان بتاعتنا تبان ويظهر العمل الفني بشكل حلو. زي ما قلت احنا برضو كلنا تقريبا استخدمنا الوان الشمع واحنا صغيرين، وهي الوان سهلة جدا في الاستخدام، ولكن بتبقى محتاجة برضو تحكم شوية عشان نقدر نطلع منها نتيجة حلوة. نيجي بعد كده بقى لألوان المية. ألوان المية دي الألوان بتاعة الرئة والجمال كده والهدوء والراحة النفسية. ألوان المية دي ألوان بتتميز إن هي بتكون شفافة كده أو خفيفة، طبقات خفيفة، لازم إن احنا نتحكم في إن احنا واحنا بنلون يعني نكون متحكمين فيها. ألوانها هادية قوي، بتنفع للمشاريع اللي هي مثلا لو احنا عايزين نعمل الفواصل بتاعة الكتب، عايزين نعمل كروت، عايزين نعمل لوحات هادية جدا، في الألوان المائية بتبقى حلوة. العلبتين دول ماركة جولي وهي مصنوعة في النمسا. هنا الألوان دي هادية جدا، ولكن الألوان دي التغطية بتاعتها عالية. الألوان دي تقريبا تغطيتها كده تقيلة زي الألوان الجواش والألوان الأكريليك. فطبعا الألوان المائية زي ما بنقول هي ألوان هادية جدا، بس محتاجة واحنا بنشتغل بيها يكون في تحكم، وعلشان التحكم لو احنا مش هنقدر نتحكم فيها، في كمان عندنا ألوان مائية بتكون عبارة عن إقلام زي ما احنا شايفين كده. دي بتكون إقلام بالشكل ده، وبنشتغل بيها بنلون اللوحة بتاعتنا أو الشغل اللي احنا عايزين نعمله، وبعد كده بنبدأ نمشي عليها بالفرشة، فالألوان دي بتتحول أو بتدينا نفس التأثير بتاعة الألوان المائية. بس الفكرة إن احنا بنقدر نتحكم فيها وبنلون بإيدنا علشان خاطر الناس اللي مش قادرة تتحكم في الألوان المائية تتحكم فيها عن طريق الإقلام. وطبعا الالوان المائيه بتيجي على اشكال كتير جدا، زي ما شفنا ان هي ممكن تيجي على هيئه علب زي ما شفنا كده، او بتيجي اقلام، او بتيجي اقراص بالشكل ده. والاقراص دي بيمكن ان احنا نستبدلها، يعني نشتري الاقراص لوحدها. فطبعا بتيجي على اشكال وعبوات كتيره، وممكن كمان تيجي على هيئه علب كده صغيره. كل دي اشكال للالوان المائيه. بعد كده عندنا حاجة اسمها ألوان الباستل. وألوان الباستل دي ألوان يا إما زيتية يا إما ألوان تبشرية، وبيجي منها برضو أشكال كتير. دي ألوان زيتية بس الزيتي، وبرضو دي بيتعمل بيها اللوحات والتصميمات، برضو محتاجة تستخدم على أوراق تكون تقيلة وتكون ليها ملامس، وبرضو التحكم فيها محتاج حد يكون بيقدر يتحكم فيها ويظلل، وعشان خاطر ان هو يقدر يطلع الشكل جميل. وفي منها برضو بتبقى اقلام بالشكل دي عشان خاطر التحكم زي ما قلنا. هي الوان حقيقي جميله جدا والوان ناعمه، وفي منها بيجي على هيئه الوان طبشوريه. بصراحه مش عارفه اوصل لها دلوقتي، انا كنت بحاول ارتب الالوان بتاعتي وقلت اعرفكم على انواع الالوان اللي موجوده. تعالوا نشوف النوع اللي معانا بعد كده. بس لو انتوا معايا لغايه دلوقتي فما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك، واكتبوا لي كومنت كده حلو زيكم ودعوه حلوه. اكتبوا لي عايزين تتعرفوا على ايه الالوان، اكتر الوان انتوا نفسكم تستخدموها. وتعالوا نشوف الالوان اللي معانا دلوقتي. هي تقريبا نوع واحد كلها او من شركه واحده، ولكن باشكال مختلفه واعداد مختلفه. ودي الوان الزيت. الوان الزيت طبعا الوان فخمه جدا، ومحتاجة حد يكون متحكم برضو، عشان هي محتاجة دمج، بتاخد وقت كتير على ما تنشف. فمش بينفع ان احنا نحط طبقات فوق بعضها. بينفع ندمج الالوان وبتبقى حلوة جدا وجميلة في الدمج. طبعا بنستخدمها على الخشب والكانفاس وبرضو القماش. ألوان رائعة رائعة بجد، وحاجة كده بتاعت العمر الطويل، بتعيش كتير. ولكن يعيبها بس دلوقتي احنا بقينا في عصر السرعة، فألوان الزيت محتاجة وقت فعلا عشان تجف. يعني عشان تعملوا لوحة وتقعد تنشف بتاخد وقت كتير جدا، واحنا تقريبا ما بقاش فيه نفس ومفيش روح ليه ان احنا نقعد نستنى الألوان تنشف بالوقت الكبير ده.
فبقينا نستخدم ونستعيض عنها بحاجات تانية. دي أشكال الألوان زي ما انتم شايفين كلها تقريبا شكل واحد، بتيجي فيه عبوات بالشكل ده، وكمان ممكن تيجي على هيئة أنابيب كبيرة. وتعالوا نشوف النوع اللي بعده. طبعا اللي بيحدد لنا ان احنا نستخدم الوان ايه بيكون نوعية الخامة اللي احنا عايزين نشتغل عليها. فاحنا ممكن نيجي نستخدم او نيجي نشتغل على خامة فنستخدم الوان غلط، فالمشروع بتاعنا يبوظ كليا. فايه الخامة الجديدة اللي معانا دلوقتي؟ معانا الوان الحرير. طبعا الوان الحرير دي حاجة كده يعني ايه، الدلع كله. الوان خفيفة وجميلة ولمعة زي ما احنا شايفين. ده بتيجي بشكل عبوات بأشكال كتير، ممكن تيجي عبوات صغيرة كده، وممكن تيجي علب كبيرة بالشكل دي طبعا بتستخدم على الحرير. وانتوا طبعا هي محتاجة تحكم، يعني مش ينفع ان احنا حد يكون مبتدئ ويستخدمها، لان هي لو اي غلطة طبعا هتبوظ المشغولة او القطعة اللي احنا بنشتغل بيها. ودلوقتي معانا الوان بقى من اجمل الالوان اللي هي تستمتعوا جدا وانتوا بتشتغلوا بيها، وكمان النتيجة بتاعتها بتبقى هايلة جدا. ليه؟ لان الوان الزجاج دي، الوان الزجاج اللي معانا ده نوع الماني واكو. الالوان دي بجد قد ايه رائعه. طبعا الوان الازاز بتكون منها الوان شفافه والوان معتمه، وده طبعا على حسب الوظيفه اللي احنا هنستخدمها فيها. يعني لو انا هستخدمها على شباك او على قباب في قلب فيلا او اي حاجه، انا بحتاج ان الالوان دي تكون شفافه. طبعا كمان على الكاسات والاكواب بنحتاج ان هي تكون شفافه. طب لو انا هستخدمها على مج، المج ده جسم معتم ومثلا يكون لونه ابيض يكون لونه اسود، فانا محتاجه الالوان تكون معتمه، ولكن برضو هيكون ليها نفس التاثير. الالوان الزجاجيه دي المخفف بتاعها طبعا مش هينفع ان احنا نخففها بميه لان الوسيط بتاعها مش مائي. فعشان كده الالوان الزجاجيه لو احنا خففناها بنخففها بالتنر. نسيت اقول لكم كمان ان الالوان الزيتيه برضو لان الوسيط بتاعها زيتي لازم نخففها بحاجه اسمها النفط المعدني او الزيت، برضو بنخفف بيه الزيت. والوان الزجاج زي ما احنا عارفين بنقول بتتميز بالشفافيه، وبتتميز ان هي ممكن ساعات تكون جسمها معتم، وكمان احنا ممكن نعملها على ايدنا. وباذن الله احاول انزل لكم فيديو لطريقه عملها، والطريقه سهله جدا بجد. فان شاء الله نشوفه قريب. واكتبوا لي في الكومنت انتوا فعلا محتاجين تعملوا الوان الزجاج لان هي سعرها مش بسيط. دي كان سعرها ده من سنين بجد كان سعرها 20 ريال، دلوقتي أسعارها عالية جدا. البرطمان الواحد من ده سعره عالي جدا. فإحنا ممكن نستعيض عنها بألوان. وانتوا شفتوني في آخر فيديو تقريبا كنت منزلاه كان عن الرسم على الزجاج، والألوان اللي كنت بستخدمها هي ألوان أنا اللي عاملاها. وزي ما انتوا شايفين الشفافية بتاعتها كانت حلوة. فإن شاء الله أحاول اعمل لكم فيديو. بس لو انتم مهتمين اكتبوا لي في الكومنت فعلا انتم مهتمين تعرفوا اني نوع من الالوان وازاي نعمله. طبعا احنا عندنا الوان كتير، وزي ما احنا استعرضنا ان في الوان كتير منهم بتشتغل على اكتر من خامة، ولكن الوان الزجاج محدودة الاستخدام. يعني بستخدمها على الزجاج، ممكن البورسلين، ولكن الالوان او البورسلين نفسه ليه الوان خاصة بيه برضو بنستخدمها عليه. على عظم عزة الله. ودلوقتي ان شاء الله نخليها ختامها مسك. تعالوا نتعرف على نوع مهم جدا من انواع الالوان، وهي الالوان الاكريليك. الالوان الاكريليك دي الوان بتستخدم على تقريبا جميع الاسطح، يعني الالوان اللي هي ليفل الوحش. حاجة كده فيها مميزات حقيقي مش موجودة في اي نوع من الالوان، ان احنا نقدر نستخدمها على تشكيلة كبيرة جدا من الاسطح، ونقدر نتعامل معاها بسهولة جدا. وطبعا بتيجي على اشكال كتير، يعني بتيجي عبوات زي كده، بتيجي عبوات كده، كل دي الوان بتيجي برضو بالشكل ده. فدي كلها عبوات الالوان، وبتيجي كمان في هيئه برطمانات برضو بعيده عني دلوقتي ان انا اجيبها لكم. بس بجد هي الوان استخدامها واسع، ولكن ممكن يعيبها بالنسبه ممكن حد يكون مش متحكم قوي ان الالوان تكون بتنشف منه بسرعه. الالوان الاكريليك دي بتنشف بسرعه، بنقدر ان احنا نحط طبقات فوق بعضها لان هي بتجف بسرعه واحنا بنشتغل. فممكن لو حصل منكم اي خطأ او اي جزئيه مش عاجبكم اللون فيها، تقدروا ان انتوا تغيروا اللون وتعيدوا اللون عليها.
عندنا طبعا الوان الاكريليك احنا عملناها على القناه قبل كده. دي الالوان اللي انا بستخدمها، تقريبا بستخدمها، مش تقريبا، حقيقي هي حرفيا انا بستخدمها في كل مشاريعي في كل شغلي، والنتيجه بتاعتها بتكون هايله. ومن اكتر الكلمات اللي بتتقال لي في اي معرض ان الترابيزه بتاعتنا اكتر مكان، او البارتيشن بتاعنا اكتر مكان الناس بتقف فيه من كتر البهجه اللي موجوده في الالوان. فبجد الالوان الاكريليك دي من الالوان الجميله جدا اللي انتم ممكن تستخدموها لو انتوا لسه مبتدئين، تقدروا ان انتوا تعملوها وتبداوا بيها. فهي الوان هايله جدا بجد. انا انصح اي حد عايز يبدا او يعمل اي مشروع ان هو يستخدمها. سهل جدا ان انتوا تحصلوا عليها، موجوده كتير في الاسواق، فتقدروا تطلبوها. تقدروا تنزلوا اي مكتبه كبيره هتلاقوا طبعا كل انواع الالوان دي موجوده، ولكن انا برشحها لكم لان هي ممكن نستخدمها على اي سطح. وفي نهاية الفيديو ده أتمنى أكون عرفتكم كده على مجموعة الألوان الواسعة اللي احنا ممكن نكون بنتعرض ليها أو ممكن نستخدمها، أو أي خامة احنا بنستخدمها ممكن نستخدم معاها ايه. وفي الآخر برضو بقول لكم إن أكتر خامة بتشتغل على كل الأسطح هي خامة الأكريليك. ولو شفتوا طبعا الفيديوهات الموجودة على القناة هتلاقوا إن أنا مستخدماها على الأخشاب، مستخدماها على الزجاج، مستخدماها على الجبس، على القماش، فعلى الجلود كمان مستخدماها. فهتلاقوا فيديوهات كتير، وكل الألوان اللي أنا مستخدماها فيها هي ألوان الأكريليك. تمنياتي ليكم بالتوفيق. ولو استفدتوا معلومة من الفيديو ما تنسوش إن انتوا تدعوا لي دعوة حلوة بظهر الغيب، وربنا يجمعنا إن شاء الله جميعا في الفردوس الأعلى. وأشوفكم إن شاء الله في فيديو تاني. ولو مش مشتركين اشتركوا في القناة عشان تشوفوا الفيديوهات اللي بننزلها على طول. مع السلامة.